عرش الموت تترده، حولك الأبطال وقفوا وانشرب، كاسات مقفى وصدرهن مدوا، سكبلن بعد من خمرة العنها انكتب، بيدوقها بيصرخ بعد بده، انت تسكب خمرتك مش من عنب، خلفك خوابي المجد منعدوا، شفتم رمش لبنان بيهب الغضب، من شلحتك والذل بتهدوا، تاريخنا مش سيف مسحوب وشطب. نحن جينا مع مار يوحنا مارون، ما بنترك هالارض الا معه كمان. طريق الارض مشلحنا دائما اوفياء، ابدا اوفياء. وحدة من الامور اللي كثير ساعدتني بالحبس كانت وقت اللي فكر بشهدائنا. كنت حس باعماقي انهم هن مطرح ما هن مرتاحين مطمئنين، لانه بقينا اوفياء لهم، اوفياء لكل شيء ماتوا من اجله، لانه فضلنا القهر والظلم والاستبداد والاضطهاد والتجني والسجن على انهم يموتوا من جديد. دائما اوفياء بالرغم من كل شيء، اوفياء بمواجهة الصعوبات والعراقيل، أوفياء إلى أبد الآبدين، أوفياء. والسلم بهدوا، تاريخنا مش سيف مسحوب وشطب، يلي اجوا عالضو يتعدوا، عطريق الأرض مشلحنا سحب، برجوان اللون ونمدوا، دوب السهم تا نمرق ونرمي العتب، وعالسنين البيض يسودوا. إنها قصة القوات اللبنانية، قصة مقاومة تتنوع فيها أساليب النضال، لكن الهدف يبقى واحدا لا يتغير. إنها قصة مقاومة لا فضل فيها لأحد إلا بمقدار نضاله وثباته. إنها قصة مقاومة اسمها القوات اللبنانية، التي تفخر بأن على رأسها مناضلا من الطراز الذي لا تنبته الأرض كل يوم، واسمه سمير جعجع. حرية شغلتنا لا فيها ومتنا، وهي اللي سنتنا، ولا دولة ابتستنا، مشرح وصلنا.